هاد الشخص اختار يكون موظف وكيربح 90 مليون في الشهر، وهاد الشخص اختار يكون مقاول وكيربح 10000 درهم في الشهر، يعني مليون في الشهر. انت اللي كتفرج في هاد لا فيديو كتسمع ديما كون مقاول، كون موظف، كون لاعب الكره. واش عارف شنو باغي دير؟ الا ما عارفش هاد لا فيديو مديوره ليك. هاد الطابلو كيف ما كتشوفوا كاين شكون بغيتي تكون. انا كاين بزاف د الانواع، ما كاينش غير المقاوله وما كاينش غير الوظيفه. اول حاجه مقاول، كاين انتربرونور، هذه ما كايناش بالعربيه، حاولت نترجمها ما كايناش. كاين فريق الدعم سبورتي، كاين سولو برونور حتى هي ما كايناش بالعربيه، كاين مؤثر انفلونسور، كاين كوميرسيال الناس اللي كيبيعوا، كاين فاوندر مؤسس، وكاين انفونتور مخترع. هادو كاملين مهن وما كاينش غير مقاول. بزاف الناس كيسحب لهم راه هادشي كامل مقاول، لا هادو مهن اخرين غندخلوا فيهم في التفاصيل. اول حاجه مقاول، علاش دايره لاشين؟ الا اختاريتي تكون مقاول خاصك تعرف شي حوايج. خاصك تضحي بوقتك، تضحي بفلوسك، تضحي بجهدك. المسؤوليه كامله كترجع عليك انت. ديرني غومبار، اخر حجره في البنايه كتجي عندك نتايا. الوحيد اللي خصو يحل المشاكل هو انت. مقاول كيف ما قلنا كيغامر بالوقت ديالو، كيخدم معاه الناس بزاف باش يحقق واحد لا فيزيون ديالو. والمقاول كيحل مشكل كاين في المارشي، كيديتيكتي واحد لو بروبليم، كيديتيكتي واحد المشكل، كيلقى ليه الحل، كيتخلص عليه. ولا يقدر يكون شي وحدين اخرين ديجا لاقيين الحل، هو كيلقى حل حسن بثمن حسن برودوي حسن. هذا هو المقاول، وجينيرالمون معاه الناس بزاف وهو اللي هز الضغط كامل. كاين لي زانتربرونور. لي زانتربرونور بزاف الناس ما كيعرفوهمش. هاد الكلمه كيف ما قلت لكم ما لقيتهاش في العربيه. هاد لانتربرونور كيكون جينيرالمون مدير، كيكون ديريكتور فينانسي، ديريكتور ماركتينغ، ديريكتور كوميرسيال. هادو شنو الفرق بينهم وبين المقاولين؟ هذا مغامر بفلوسه، هذا ما مغامرش بفلوسه. كيكون في واحد الشركه خدام فيها، كيحس بنفس الانتماء كالمقاول، كيخدم بحالو بحال المقاول، كيجاري بزاف د الناس بحالو بحال المقاول، غير هو ما حطش فلوسه. وكيكون كياخد واحد لي ستوك اوبشن، كيكونوا عباره على اسهم من الشركه، كيكون كيملك دي زاكسيون من ديك الشركه اللي هو خدام فيها، كياخد ان صالير اللي طالع، اون بلوس دو الصالير كيكون كيشد لي ديفيدوند ديال الشركه من الارباح، كياخد الارباح د الشركه. الشخص اللي مكلاسي 14 اغنى رجل في العالم ستيف بولمر، هو الرقم 2 ديال مايكروسوفت. سي ان انتربرونور ماشي اونتربرونور، هو الرقم 2 ديال مايكروسوفت. في المغرب عندنا مثلا سي احيزون ديال اتصالات المغرب، عنده صالير تبارك الله طالع، ولكن او ميم طون كياخد الارباح ديال من الارباح، نسبه من الارباح ديال اتصالات المغرب. وهذاك الارباح هما اللي باش الواحد كيقدر يكري اون ريشيس، ثروه ماشي بالصالير. في المغرب كاينين شركات اللي كيعطيو هاد الستوك اوبشن للموظفين ديالهم، بحال التجاري وفا بونك، بروكتير اند جامبل، واخا هي شركه برانيه، اتصالات المغرب. هادو سي دي سوسيتي كيعطيو لي ستوك اوبشن لي زومبلوي. واحد ليكسبيريونس ديالي كموظف، فاش يلاه خديت الباك مشيت خدمت في واحد الشركه ديال سوبلاي تشين، وكان عندنا واحد البروجي خصنا نحولوا ستوك ديال لوغيال من واحد البلاصه لواحد البلاصه، ستوك ديال لوغيال للمغرب. كنا كنبقاو خدامين حتى الليل، 3 الصباح 4 الصباح 5 الصباح. وفاش سال هذاك الشهر مده واحد 3 السيمانات كتسالي مع 5 الصباح 8 خصك تكون خدام. فاش كنتسنى في الصالير ما زادوناش 5 درهم ما زادوهاش، اوكين اوغمونطاسيون، وبدا كيطيح المورال. ومني بديت كنكتشف هادشي د لانتربرونيا، وليت كنقول كون كان داك المدير كيعرف يموتيفي لي تروب ديالو، غيجي عندك غيقول لك شوف راه انا دزت من هادشي، كنت كنبقى حتى 4 5 6 7 الصباح، ولكن واحد النهار تقدر تولي مدير وتكون عندك واحد الصالير وتولي كتاخذ واحد لي ستوك اوبشن ارباح اللي تقدر تكري بهم الثروه. هادي كتموتيفي الناس. كاين سولو برونور، كيف ما السميه ديالو هو شخص بحال اونتربرونور ولكن سولو. هذا شنو كيقول؟
كيقول لك انا ما بغيتش نصدع راسي مع بنادم، ما بغيتش شي واحد يكون فوق مني يجي يقول لي شنو ندير، ما بغيتش شي واحد تحت مني نقول ليه شنو يدير، بغيت نكون بوحدي. هذا اختيار. بحال شكون؟ الناس اللي كيخدموا فريلانس، الناس اللي كيخدموا في دروب شيبينغ في انترنت، اللابتوب لايف ستايل، الناس اللي كيخدموا في الاي كوميرس دي فوا كيكونوا بوحدهم كاينين، الناس اللي كيخدموا تجار كيقدر يمشي ويشري يبيع في الاسواق يبيع في المارشيات، سي دي سولو برونور. نقدروا نعتبروا حتى بعض الرياضيين كاين لي تينيسمان، صحاب الجولف، لي بوكسور، صحاب الاتليتيزم اللي كيجريو حتى هما سي دي سولو برونور. تقدر تختار تكون مؤثر، انفلونسور، يوتيوب، انستغرام، تيك توك، سناب شات، كيف ما كتعرفوهم. هذه ولات مهنه. بزاف ديال الناس كيبارطاجيو لي بون بلون فين تخرج، شنو دير، شنو تشري، شنو هما لي مارك اللي مزيانين. تقدر تخدم مع دي مارك كبار، ولاو لي مارك كبار كيستعملوا لي زانفلونسور بحال كوكا، توتال، الاكوا جروب. بزاف كيجيبوا دي زانفلونسور كيخدموا معاهم، ولاو لي زوفيرتور بزاف كيمشيو في لي زانفلونسور. ولي زانفلونسور اللي عندهم واحد لانيش مزيانه راه كيخدموا مزيان. حنا كنا اتصلنا بواحد الماناجر ديال واحد لي زانفلونسور معروفين لواحد لا مارك ديالنا، بغينا نديروا لها الاشهار. قال لنا الا بغيتوا ان بوست في انستغرام ديال شخص عنده 5 المليون 30,000 درهم لو بوست، ستوري ب 5000 درهم غتمسح مورا 24 ساعه، ولكن كيكون ان غوندو. هذا لي زانفلونسور. من بعد كاين لي كوميرسيو، الباعه. هنا كاين جوج انواع، كاين اللي كيبيع الفوليوم الكثره، وكاين اللي كيبيع لا مارج. هادو بحال شكون؟ بحال لي زاجون ايموبيلي، الوكلاء العقاريين، بحال الناس اللي كيبيعوا ويشريو في الطوموبيلات، بحال الناس اللي كيكونوا خدامين مع اون مارك وكيبيعوا لي برودوي ديالهم وكياخذوا اون كوميسيون على البيع، بحال الناس اللي كيخدموا مع لي كونسيسيونير ديال الطوموبيلات كيبيعوا السيارات، بحال الناس اللي كيكونوا بزاف لي برودوي، القهوه كيدور على القهاوي كيبيع القهوه، داكشي ديال لي برودوي دو بوتي. هادو سي دي كوميرسيو، حتى هما كيكونوا خدامين راسهم، ولكن كيكون عندهم واحد لي كوميسيون على المبيعات ديالهم. الفوليوم هي الداسيا، لا مارج هي البنتلي. هادو كيبيعوا بزاف، وهادو كيبيعوا وحده في شحال، ولكن لا كوميسيون كتكون طالعه. حتى في ليموبيلي نفس الشيء، اللي غيبيع فيلا في كاليفورنيا ماشي هو اللي غيبيع دار ديال الاقتصاد. هذا مؤسس، فاوندر. مؤسس بحال شكون؟ بحال مارك زوكربيرغ. كاين عندنا حتى دي مارك ماروكين بحال كيشي بوان ما، بحال موتور بوان ما. هادوك ناس نشأوا واحد لا ستارت اب ما كانتش، سوا كيبقاو غاديين مواكبين على الخدمه ديالهم، سوا كيبيعوها كيديروا ليك سايت كيشدوا فلوس، والله يعاون العاونات. هذا لانفونتور، المخترع، شخص اخترع شي حاجه. بحال هذوك لي جون اللي اخترعوا لي بورن 100% مارو، لي بورن الكتريك 100% ماروكين، راه بينهم سي مولاي حفيظ العالمي في واحد الانترفيو. هذا كيخترع واحد الحاجه ما كايناش، يقدر يبيع الاختراع ديالو، يكون عنده واحد البروفي وسليمه. اخوان، اهم حاجه اللي خاصكم تعرفوا هي اي حاجه غادي تختار من هادشي، الناس راه غادي ينتقدوك. اي حاجه غادي تختار غادي يكونوا دي كريتيك، غيقولوا لك لا الانفلونسور علاش حشومه، لا انت مقاول شفار، لا هادشي ضروري خصو يكون. دونك انت فاش تكون كتختار، اختار لراسك، ما تختارش للناس الاخرين الا بغيتي يكونوا دي ريزولطا وتنجح. السلام عليكم.